زمي اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم في هذا الفيديو غادي نحاول نجاوب على بعض الاسئله اللي توصلت بها. المهم توصلت بزاف ديال الاسئله وجمعتهم في واحد جمعتهم في بغيت تقولوا كاتيجوري، كل كاتيجوري جمعت فيها كيتشابهوا الاسئله اللي كيتشابهوا. اليوم غنحاول نجاوب على تقريبا شي 7 ديال الاسئله خفيفه، بطريقه خفيفه بلا ما نديطاي بزاف باش ما تاخذش لنا الوقت. بزاف سولوني على الخدمه، على الفورماسيون. انا قبل ما نجاوب كاين واحد السؤال جاني مرارا وتكرارا وفي سبق لي جاوبت عليه، وانا دابا غادي نعاود نجاوب عليه بكل فرح. الناس كيسولوني اشنا هما لي ميتي اللي مطلوبين، شنو هما لي ميتي اللي مطلوبين بزاف في كندا. انا درت دي كاتيجوري ديال لي ميتي اللي هما مطلوبين بزاف. مثلا بالنسبه لي لا موين ديال بغيت تقولوا ديال لي ميتي اللي مطلوبين في 2018 مرتبين حسب النوعيه لا ناتور ديالهم. مثلا كاين التكنولوجي مطلوبه بزاف، ويمكن الانسان الا مجهد عنده شي ميتي مزيانه بيان سيبلي واحد ان كرينو بيان سبيسياليزي فيه ومطلوب، كيمكن ليه يلقى خدمه غير من المغرب. دونك راه كاين عندي واحد لا فيديو على شنو هما لي ميور سيت بور شيرشي دومبوا او كندا. راه اللي عنده لا تكنولوجي مثلا غيكون جيستيونير دو بروجي، انجينيور لوجيسيال، ديفلوبور ديال الويب، اناليز بروغرامور، ديفلوبور جافا، ادمنستراتور ديال لو سيستيم ديال الريزو ديال السيكوريتي الريزو، لانستالاسيون ديال الريزو. هادو تقريبا كاين واحد لا موين، الخلاص ديالهم لا موين ديال الصالير ديالهم كيبدا من تقريبا شي 32 مليون سنتيم في العام حتى ل 71 مليون سنتيم. اوكي، يعني بالمغربيه غادي بالدرهم غادي نقول لك تقريبا من 6 مليون ونص حتى ل 6 ونص في الشهر. اوكي، دونك على حسب الكراد، كاين غيكون تكنيسيان، اللي غادي يكون ديريكتور، اللي غيكون كادر. مي هذه لا موين اللي كاينه. كاينين فينانس اي كونطابيليتي، كاين لي زيكسبير كونطابل، كاين لي فيسكاليست، كاين لي كونترولور، كاين لي كومي كونطابل، لي تكنيسيان كونطابل، لي كومي دو لا بي حتى هما مطلوبين. هادو سيدي في 2018 لا موين ديال الصالير ديالهم انيوال كاينه تقريبا من 32 مليون حتى ل 74 مليون. يعني الا خديناها بالشهر كتبدا من 6 مليون و700 الف فرانك حتى ل 6 مليون و500 الف فرانك تقريبا. هادو الاحصائيات ديال 2018. صالير موين كيبدا من 45550 دولار حتى 63250 دولار كنديين بيان سور. كاين واحد الكاتيجوري اخرى ديال الانجينيور، مثلا انجينيور الكترونيك، انجينيور في لا ميكانيك، انجينيور دو بروجي، انجينيور en fabrication، انجينيور في لي بروسيدي او لي تكنيسيان ان جيني سيفيل. هادو لا موين ديال الصالير ديالهم انويل كيبدا سيدي من 45200 دولار حتى ل 95250 دولار. يعني بالدرهم كيبدا من في العام 324000 درهم حتى ل 682000 درهم. يعني بالشهر كيبدا من 6 مليون و700 الف فرانك ديال الدرهم كيقدر يوصل حتى ل 6 مليون فاصله تقريبا واحد 500 الف درهم. اوكي، يعني واحد 65000 درهم باغ موا بروت. هادشي كامل اللي كنقول فينا بروت وتحيد من الاقتطاعات. كاين واحد السيكتور اخر اللي هما لا فابريكاسيون. كاين بحال السودور، مونتور، اسامبلور. هادو تقريبا هاد الحرف ديال الليد اللي اكثريه كيقراو دي او بي. دونك راه كاين واحد لا فيديو كنشرح هاد لي ديفيرون سيكتور ديال الميتي بور لو ديبلوم ديال ديبلوم ديتيد بروفيسيونيل ديب ولا دي او بي. هادو سيدي كيبداو من 28000
دولار في العام حتى ل 42,000 دولار، يعني تقريبا نقول ما بين 1,800,000 فرنك حتى ل 8 ونص. اليوم هادشي على حساب اليوم كيدير الدولار كندي كيدير 7 دراهم و 16.16 كاين واحد الدومين اخر تا هو مزيان، الريسورس هيومان، بحال جيستيونير دو ريسورس هيومان مطلوبين بزاف، كيتخلصوا مزيان. لاسيستون او ريسورس هيومان، لي ريكروتور، وعاد كاين داكشي ديال السونتي، اي سوان انفيرمي تما مطلوبين. دونك هادو سي لي ميتي لي بلو دوموندي. هادي جاوبت على الميتي اللي مطلوبين بزاف. كاين بعض الميتي تا هما بحال لا بتيت انفونس الى اخره، ولكن هادو الطوب ديال اللي مطلوبين. كاين عاوتاني نسيت توسكي بيروتيك، اسيستانا ادمنستراتيف، لي سكرتير ادمنستراتيف تما مطلوبين الا عندهم لا فورماسيون ديال واحد الحاجه. ملي كنقول لي ميتي لي بلو دوموندي صافي كوا، صافي عندك ان ديبلوم كنديان وعندك اون اكسبيريونس كنديان ضروري. دائما كنقولها، راه ما يمكنش تجي لهنا وتلقى الخدمه وانت ما عندكش ان ديبلوم كنديان وما عندكش اون فورماسيون كنديان و اكسبيريونس كنديان، الا في الحالات ديال اي تك، حالات ديال لي نوفيل تكنولوجي. التكنولوجي دانفورماسيون الا كنتي مجهد في شي دومين تقدر تلقى خدمه وانت في المغرب. هادي كنشوف بزاف الحالات كاينه، تقدر تلقى الخدمه في كندا وانت في المغرب تلقاها. غادي تطلب ديك الساعه بيرمي طرافاي، ولا عندك مرتك كطلب لها بيرمي طرافاي، الا عندك ولادك كانوا صغار طلب لهم بيرمي ديتود، كانوا كبار طلب لهم بيرمي دو طرافاي، كديو معاك. راه هنايا في كندا كيمشيو حتى لفرنسا كيقلبوا يوميا بزاف ديال الناس في شاك دومين ديال الكونستركسيون ولا ديال الريستوراسيون ولا ديال لا نوفيل تكنولوجي، داروا دي اسوسياسيون ولاو كيصيفطوا المبعوثين ديالهم لفرنسا كيقلبوا. وكاينه السفاره ديال فرنسا هنايا والقنصليه ديال هنا خدامه ليل ونهار، خدامين كيقلبوا على المواطنين ديالهم الفرنسيين الخدمه ديالهم. ما عرفتش انا علاش حنا ما كنديروش هادشي. اوكي، غادي نعطيكم نخليكم واحد لوليان ديال سميتها واحد الدوكيومونتير كيبين على ان الناس ديال السفاره ولومباساد ديال فرنسا هنايا في كندا كيمشيو وكيقلبوا وكيصيفطوا لفرنسا يقولوا ديواجيو. راه هما عندهم واحد فرنسا عندهم سكون ابيل بول دومبلوا، بحال قلتي لا نابيك عندنا حنا في المغرب كيقلبوا على الخدامي الى اخره، وكيقلبوا لهم كيصيفطوا لهم بون ريستوراسيون كاينه هادي، فلام لا فابريكاسيون كاينه هادي، ولا كونستركسيون كاينه هادي الى اخره. الميدسين صعيبه شويه، الميدسين تقرا هنا. انا عارف بزاف الناس جاو كانوا دي ميدسان وعندهم بوكو ديكسبيريونس. هنا شنو كيديروا لك؟ كيجيبوك كيقول لك خصك دوز امتحانات، كدوز امتحانات اكري، وعاد كدوز لوغال تشوف واش يقبلوك. هذاك كوليج ديال لي ميدسان سي ان غران لوبي زعما ديال الفرانات، ومزيرين بزاف كاع، يعني لدرجه ان بزاف ديال الاطباء يا اما كيرجعوا الا ما باعوش حوايجهم، ولا مسكين كيمشي يدير شي خدمه اخرى، يعني كيمشي خدمه ما عندها حتى علاقه بالطب. نعرف انا واحد مشى قرا فرملي، واحد والاكثريه كيمشيو يديروا طاكسي، ماشي كيشريو طاكسي، لا كيسوقوا الطاكسيات. يعني تلاقيت مع بزاف ديال بسيكولوج، دي جينيراليست، دي بيدياتر ما تقبلوش، صعاب. وكيجي شويه كتعرف حنا اكثريه كيكون ميدسان ولا كيكون اجي شويه، يعني صعيب كيقول انا غندم من الاول. اوكي، دونك هذا كان واحد جواب على السؤال اللي سولني اشنا هما لي ميتي لي بلو دوموندي او كندا. اوكي، السؤال الاخر، واحد سولني قال لي واش الا جيت نقرا واش نقدر نخدم؟ وي، ابري ان سيرتان مومون تي بو دوموندي ان بيرمي دو ترافاي، ولكن عندك الحق تخدم 20 ساعه في السيمانه. وهادشي ما كيحترموش الطلبه بزاف، لانهم كيذوقوا الدولار كيجيهم حلو، فهمتي، كيربيو عليه الكبده وكيوليو يخدموا في النوار، كيخدموا سو لا طابل، سي با بون. لان الا حصلوك ولا شي حاجه راه تيغا يحيدوا لك البيرمي. وي، دونك عندك الحق في 20 ساعه. اوكي، 20 ساعه
تقدر تخدمها في السيمانه. وهنا لو سميك، هنايا سميك لو طو اوغير لو مينيموم باش يتخلصوا الناس هنايا هي 12 دولار ابتداء من ماي اللي فات. من قبل كان 11.25 سنس. اوكي دونك يمكن لك كيمكن لك تخدم، كيمكن لك تقرا، كيمكن لك تخدم. اوكي سؤال اخر، واحد سولني قال لي اشنو هما الحوايج اللي يجيو معايا، يعني لي دوكيمون كيهضروا على لي دوكيمون اللي يجيو معايا. انا دابري ليكسبيريونس ديالي وديال الناس اللي كيجيو عندي كنعاونوهم وداكشي، خاصك تجيب كاع الدبلومات ديالك. الدبلومات ديالك كاملين جيبهم، جيب ديال الباك او ليستيا، ولا ما وصلتيش الباك جيب ان اتيستاسيون دو فريكونطاسيون كيقول لك هاد السيد هذا راه قرا هنايا من تيل دات تيل دات. تمشي السكوندير ديالك الا ما كنتيش كملتيه يعطوك اتيستاسيون ديالو، ولا كنتي في بريمير وما كملتيش جيب من عندهم اتيستاسيون بان قريتي بريمير، وجيب لي ديبلومات الا كانوا بالعربيه بلا ما ترجمهم غتضيع فلوسك. واخا الترجمه ما مقبولينش هنايا، حيت هنا كيقبلوا ترجمه ديال مترجم او محلف انتربريت ولا تراديكتور اللي مقيد في الهيئه ديال المترجمين بكيبيك، لوتر دي انتربريت اي دي تراديكتور دو كيبيك. دونك بلا ما تمحن راسك تخلص واحد 300 درهم ولا شحال كيخلصوا تمايا، راه غادي تسيبهم في الخلا. جيب الدبلومات ديالك هنايا الا كانوا بالعربيه جيبهم وغترجمهم هنايا. كاينين كيترجمهم ديالنا خوتنا العرب كيترجموا هنايا، ما كاين اللي كيترجم، ما كاينش واحد السعر محدد. كاين اللي يترجموا ب 20 دولار، اكثر كيخدموا في ديورهم. اوكي 20 دولار او 40 دولار كيترجموا لك من الورق ديال كامل. دونك غتجي معاك الدبلومات وغتجي معاك لي رولفي دو نوت، ما تنساهمش. الله يخليكم ديروا دي كوبي ديال لي ديبلوم الا كانوا بالعربيه، ما عندك ما دير بهم، دير لهم كوبي. اوكي اما الا كانوا فرنساويه دير ليهم كوبي وديهم لعند المدرسه ديالك يطبعوهم، حيت هنا كيقول لك ان دوكيمون اللي جاي من شي ايطابليسمون سكولير ريكوني بار ليطا هي اللي خاصها، هي اللي ميتريس، هاد المدرسه هي اللي ميتريس ديال هاد الدبلوم، خاصها هي سيرتيفيك بان كوبي لي كونفورم لوريجينال. دونك لي رولفي دو نوت ديالك ولي ديبلوم ديالك ديال المدرسه ايكاشيون. عندك اسيدي ضروري تجي معاك ديسكريبسيون كور، لي كور ديالك اللي قريتي خصك تجيبهم معاك، خاصه الناس اللي باغيين يجيو هنا ويكملوا في الدومين ديال لونسينمون ويقرا باش يولي اونسينيون. وجيب معاك اتيستاسيون شحال من سوايع قريتي، ولا درتي شي كور دو بيداغوجي داروا لك في الفورماسيون ديالك في السي بي ار، جيب معاك الورقه ديال لا بيداغوجي وشحال من ساعه قريتيها ولو كونتوني ديالو المحتوى ديالو اشنو قريتي. وإلا كنتي خدام شي سوسيتي اترونجير كاينه في المغرب، جيب معاك لي تاخذ ريكومونداسيون معاهم، يكون شي قاوي ولا شي حاجه يكون ثانيه لك. اما دوك اللي تاخذ ريكومونداسيون اللي غادي تضيع الوقت تجمعهم راه قطعهم هنايا ما يسواو حتى بصله. اوكي ما ينفعوك في والو، حيت اصلا هنايا كيغو ديبلوم كنديان اتيستاسيون سميتها اكسبيريونس كنديان لي ريكومونداسيون ديال شي وحدين ديال هنا ديال كندا ماشي ديال ليترونجي. اوكي دونك غروسو مودو هما اللي تجيب معاك الوثائق ديالك. وبالنسبه للحويجات ديالك الا كنتي غتجي وقت البرد كيبان لي انايا جيب معاك غير شي لعبانه وشي سلهام وشي جلابه وشي جلابه سخونه. انا كنضحك حيت هنايا في الدور سخوان، ما تحتاجش لا لعبانه لا جلبه لا جلابه لا والو. اوكي دونك ما تحتاجش هادشي، بغيتي تجيبهم غير ديكور تعلقوا في الدار ولا شي زربيه سخونه تفرشها ماشي مشكل. تجي لنا عاد شي حوايج ديال الصبابط ديال هنايا في المسخونيه، كاين الصبابط ديال ديكاتلون ولا شريتهم من ديكاتلون في المغرب مزيانين، هذوك مزيانين جاوهم الناس، ولكن احسن ناخذهم من هنايا. اوكي غتجي معاك الكتوبه ديالك غتحتاجهم، مراجع ديالك لون ديكسيونير كتب اللي قريتي فيهم، اللي قريتيهم شي حاجه غتنفعك هنايا. غتجيب معاك الحويجات ديالك الملبوس، تجي معاك الالبوم لي فوطو ديالك، وغتجي معاك
النعناع حيد لي غير الجدر ديالو، ما غيقبلوش ليك. جي معاك العشوب اللي كيديروا مع النعناع، جي معاك القرفه ديرها في الحقيقه كلشي كيتباع هنا. كلشي كيتباع هنا. اوكي، داكشي الطياب كلشي موجود هنا. جي معاك شويه الزيتون تا هو مزيان مشرمل. الزيتون ديال المغرب ماشي بحال ديال هنا. اوكي، دونك هادشي غير بين قوسين. هذا سؤال. غندير واحد الحلقه من بعد كنهضر على شنو الاشياء اللي تجيبهم معاك، خصوصا اللي غتجيب معاك كونطونير تجيب فيه الحويجات ديالك. اوكي، سؤال داز. سؤال اخر، كي سون لي سيت بور ريشيرشي دومبلوا اللي الاحسن؟ شوف، عندي انا واحد قلب هنايا في او بي ماروك، غتلقى واحد الفيديو درتو بالعربيه، وفي السيت ديالو في القناه الاخرى ديالي او بي كندا درت واحد الفيديو سميتو احسن مواقع البحث عن العمل. هذاك الا تبعتي داكشي اللي فيه، كان عندك ان بون سي في، كان عندك كاين واحد لافيديو تاهي كنهضر على شنو كيدير السي في ديال كندا، كيفاش كيدار. كنظن انا غادي تقدر تلقى الخدمه. اوكي، والله الله يسهل الامور. واحد كتب لي كيفاش الا بغى يجينا يولي اكسبير كونطابل. اوكي، الا كنتي ديجا ما بديتيش الاكسبيرتيز في المغرب مزيان، لان هنا واخا تجي اكسبير كونطابل غتعاود من زيرو، يعني ما كايناش واحد الاتفاقيه دو ريكونيسونس ديال لا فورماسيون ديال ديكسبير كونطابل ما بين المغرب وما بين الكيبيك او كندا. ماشي بحال فرنسا دايرين داك كونفونسيون دو ريكونيسونس ميتويال ديال لي فورماسيون. كيقدر مثلا اكسبير كونطابل كيبيكوا مشى لفرنسا، خاصو يمشي غير يحط الدوسي ديالو عند لوط ديال اكسبير كونطابل ديال فرنسا، ويقرا كيلكو كور ويدوز كيلكو موديل فيهم امتحان داكشي خفيف ظريف، وياخذ التيتر ديالو واللي الى دغوا ديكزيرسي لو ميتي ديكسبيرتيز كونطابل. ولا بغا كوميساريا كونت لا خصو ديك الساعه في كندا دي كاين اوردر دي اكسبير كونطابل، وكاين لا كوميسيون ناسيونال دي كوميسيون كونت. يعني ماشي ضروري ان اكسبير كونطابل في فرنسا عنده الحق يدير كوميساريا او كونت، دونك خصو هو يمشي تقيد في كوميساريا او كونت، هما عندهم الشروط ديالهم. ماتنو الا جيتي هنا كاينين تقريبا 4 ديال المراحل او 5 حسب شنو بغيتي تكون. هنا كاين يا اما اكسبير كونطابل جينيرال كيتسمى سي بي ا، كونطابل بروفيسيونيل اغريي، تشارج بروفيشنال اكاونتنت، واما غتولي سي بي ا اوديتور. كاينين جوج، كاين سي بي ا اونتربريز، سي بي ا هو اكسبير كونطابل كيقولوا ليه هنايا، حيت من قبل كانوا 3 ديال لي زوردر بيناتهم ما فاهمينش. كان اوردر دي كونطابل اغريي سي ا، entre des comptables en management accrédité CMA et ordre des comptables général l'essentiel et هو CGA accrédité CGA comptable général accrédité. اوكي، جمعوا كاملين كل عام كانوا كيقولوا غادي نجمعوا اخيرا تجمعوا وقيلا في 2012 على ما اظن، جمعوا في وحدهم. اوكي، وحدهم وقالوا العام الاول غيبقى كل واحد اللي يكتب مثلا كان بكري عنده سي جي ا غيدير سي بي ا سي جي ا، كان سي ا غيدير سي بي ا سي ا، كان سيما غيدير سي بي ا سيما، من بعد غيولي سي بي ا عادي. دونك الا كنتي غدير سي بي ا بوحدها غدير اي حاجه، الكونساي لا توني فورماسيون الا لا سيرتيفيكاسيون، يعني غادي دير لي ميسيون دوديت وديكزامان ما عندكش حق ديرهم. باش ديرهم خصك تكون سي بي ا اوديتور، غادي نقول كومون لو ديفينير. دونك المرحله الاولى شنو هي؟ خاصك تجمع الدوسي ديال كامل، يعني ديسكريبسيون ديال لي كور اللي قريتي، لي رولفي دو نوت، لي ديبلوم و اون لاتر، وغتحط هادشي كامل عند لوتر دي سي بي ا دو كيبيك، اوتر دي كونطابل بروفيسيونيل اغريي، كتطلب لانسكريبسيون عندهم، كتخلص كلكو فخي. من بعد غادي يعطوك واحد دي كور بريالابل، غالبا دي كور بريالابل باش تمشي تقرا سكون ابل لا فورماسيون، البروغرام دو فورماسيون بروفيسيونيل. هما كاينين جوج طرق، يا اما غتمشي تقرا في لونيفرسيتي دوزيام سيكل، يا اما سميتها طون بارسيال مثلا او طون بلان، يا اما غادي تمشي واحد البروغرام اخر باريني بار
لوردر سي بي ا تما باغي نبزنزو، يعني كيقراوك اون لين يا طون بارسيال. هذا غادي ياخذ لك تقريبا من عام حتى العامين الا درتيها ا طون بارسيال وكيقراوك اون لين سميتها لي زيكسبير كونطابل ديالهم سي بي ا. هذه كتاخذ لك تقريبا سميتها من عام حتى العامين. سينو غادي دير البروغرام ديال دوزيام سيكل يونيفرسيتير اللي هو غياخذ لك طون بلان من 9 شهور حتى عام ونص او قل، دونك من 9 موا حتى ل 16 موا. اوكي، هذه هي المرحله الثانيه. il faut réussir هذا لو بروغرام دو ce qu'on appelle programme de formation professionnelle PFP. donc première étape l'inscription عند l'autre ديال CPA. deuxième étape réussir le programme ديال formation professionnelle فيه بزاف ديال لي موديل تقريبا شي 6 بحال هكا. troisièmement غيدوزو واحد الامتحان كومان كيدوزو في كندا كامل. اوكي، سميتو اكزامان فينال كومان EFC. خاصك تنجحو. دونك ملي كتنجحو خاصك تمشي دوز ستاج في عامين. هنا خاصك تكون مطور. الا كنتي بغيتي دير تولي سي بي ا فيريفيكاتور خاصك ضروري تمشي دوزو في واحد الكابيني ديال اللي كيديروا سيرتيفيكاسيون. ولو مونتور هو البارينور ديالك، هو لو سوبرفيزور ديالك، هو الميتر دو ستاج. خاصو حتى هو يكون سي بي ا اوديتور. اوكي، كدوز فيه عامين. فهاد العامين خص تكون على الاقل فيه دوزتي فيه واحد 1265 ساعه تقريبا، 1250 باردون 1250 ساعه ديال لا سيرتيفيكاسيون، فيها او موان 625 ساعه لي ميسيون دوديت. داكور، وتكون بيان سور باريني بار ان ميتر دو ستاج اللي خصو يكون عنده التيتر ديال سي بي ا اوديتور. من بعد شنو كدير؟ خاصك دوز ملي كتسير كدوز واحد الامتحان باش تاخذ لو بيرمي دو كونطابيليتي بوبليك. ضروري خصك دوزو هذا. دونك ملي كدوز هذا وكتنجح اسلو مولا كيمكن لك تمشي دير واحد دوموند تحطو وكتطلب لو تيتر ديال سميتها لو بيرمي ديال سي بي ا اوديتور. وإلا ما درتيش اوديتور، الا ما درتي ستاج ديالك في كابيني اللي كيديروا، حيت يمكن لك تكون غير كونطابل ولا جيستيونير ولا يعني ما كديرش لوديت، هذاك ستاج راه مقبول لك، ولكن ما يمكنش لك دوز سميتها تكون اوديتور. داكا، دونك خصهم يطلبوا لك 1250 تكون دوزتي ستاج ديالك في كابيني اللي كيدير لوديت. سكون هما كيسموا لا سيرتيفيكاسيون، يعني فيها لوديت والاكزامان، ميسيون دوديت ديكزامان، وتكون سوبرفيزي بار ان سي بي ا فيريفيكاتور او اوديتور، وتكون دوزتي 1250 ساعه ديال لا سيرتيفيكاسيون، وفيها على الاقل 625 ساعه دوزتيها في لي ميسيون دوديت او دو فيريفيكاسيون. عاد تمشي دوز واحد الامتحان سميتو لا كونطابيليتي بوبليك. ملي كتنجح في ديك الساعه صافي كتولي عندك التيتر ديال سي بي ا فيريفيكاتور اوديتور. سي بون. دونك هذا جواب على السؤال ديال ديفينير اكسبير كونطابل او كيبيك. هادشي كياخذ الوقت، واخا كيقولوا لك عامين راه كياخذ لك الوقت. الانسان اللي جا صغير وغيقرا هادشي راه خصو يخدم وخصو يقرا، لا هادشي سا دومون دي فري. اوكي، دونك داكشي علاش كاين دابا اللي حتى كيخدم. وانا كننصح الانسان اللي الا كان صغير عنده لي مويان يديرها. اوكي، سينو غادي يمشي يخدم، يمشي يقرا اون فورماسيون، كورس فورماسيون، ويخدم في دومين كونطابيليتي، و باراليل يبريباري لي كور ديال هادشي ا طون بارسيال. اوكي، ويوجد الامتحان كل عام يدوز شي بركه حتى ياخذو، باقي صغير. بون، هذا السؤال ديال جاوب على السؤال ديال devenir un expert comptable. واحد السؤال جاني ديال اشنا هو الدي او بي. الدي او بي ديجا شرحته. داكور، دونك باش ما نعاودش نفس الهضره. الدي او بي سي ديبلوم ديتود بروفيسيونيل، واحد كيتقراو فيه 1000 المهم
اللي مقبولين مزيانين وفورماسيون سوليد ديالهم فيهم 1800 ساعه، كيكونوا الناس ديالهم كيخدموا بالزربه. سيت اون فورماسيون تري سوليد تري ريش، عامر بمواد مزيانين. لي دومين اللي كاين الباتيمون اي ترافو بوبليك، entretien d'équipement motorisé, la métallurgie, électrotechnique, fabrication mécanique, soins esthétiques, administration, commerce et informatique, alimentation et tourisme. Ok? Donc هادو سي فورماسيون مزيانين كيداروا كيسموا دا فورماسيون في سكوندير، وخصو يكون عندك على الاقل يكون عندك 5 سكوندير ديالهم هنايا، يعني الباك ديال المغرب. وإلا ما عندكش باك المغرب ضروري خصك تجيب لهم اتيستاسيون ديال سواء اخر ريلفي نوت واتيستاسيون دي فريكونطاسيون ديال العامل اللي قبل من اخر سنه قريتي فيها، وكدوز كلكم امتحانات في الفرنسي وفي المات. ولكن سي اون تري بون فورماسيون سوليد، كروي موا سي اون فورماسيون سوليد، والناس اللي كيخدموا مزيان مطلوبين. اوكي دونك صحاب الصنعه الا جاو داروا هاد دو بي غادي يمشيو بعيد. صحاب البيرو مثلا كونتابيليتي، سكرتاريا ميديكال، سكرتاريا جوريديك تما مطلوبين، يعني هادو كلهم مزيانين. اوكي دونك سيروا لا فيديو كنهضر فيها على لا فورماسيون ديال دي بي، وغتلقاو اسي دانفورماسيون على هاد القضيه دي وبالتفصيل شنو هما المواد اللي كيقراوهم. هادي دوزناها. واحد السؤال، ا او سي شنو هي ا او سي؟ AEC هي اتيستاسيون ديت كوليجيال، كتقرا في لي سيجيب في لي كوليج. اوكي بحال قلتي ليسي مزيانين كيقراو الانسان وكيقدر يخدم بهم. كيداروا مثلا في داكشي ديال التكنيك، مثلا اوتوماتيزاسيون اندستريال، بروغراماسيون، لانفوغرافي، réseau, développement application les portables, appareils mobiles, développement des jeux, assemblage, aéronautique, conception assistée par ordinateur, gestionnaire de réseau et Windows, administration des réseaux, sécurité informatique, architecture et gestion de réseau. بالنسبة للادمنستراسيون كاين اسيدي عندك لا كونتابيليتي، سكرتاريا، لوجيستيك، تكنيك، l'éducation de l'enfant, santé, soins, infirmiers, ressources humaines, gestion des approvisionnements et planification, stage immobilier, bureautique, agent en gestion ressources humaines. هادو كلهم مزيانين مطلوبين. فورماسيون ديال عام ونص كتخدم بها مخير سور لو مارشي ترافاي، كدير بها اكسبيريونس، كتبدا بواحد الصالير على قد الحال، من بعد كتكمل تاخذ الاكسبيريونس ديك الساعه غادي كتطلع. بغيتي تمشي تقرا في اليونيفرسيتي هذا شكل اخر. سؤال اخير، واحد السيدي سولتني على الحجاب واش ممنوع. الحجاب على حسب الحكومه الجديده اللي ديال الكاك كواليزيون افونير كيبيك، الحجاب غادي يمنعوه في لا فونكسيون بوبليك، يعني عند لي جوج، عند لي زونسينيون، لي جوج لي انسينيون، لي غارديان دو بريزون، هادو كلهم، ولا بوليس، هادو كيسموا لي سين ريليجيو، يعني الحجاب ولا داك التيربون ولا داكشي ديال الكابا ديال لي جويف الى اخره، هادو كلهم غادي يكونوا ممنوعين. الناس اللي عندهم هاد لي سين ريليجيو قبل من هاد القرار فهو كيقول لك ماشي مشكل غنميكو عليهم، لكن اللي جايين غادي يمنعوهم. اوكي دونك اما الحجاب في البريفي ما كاين حتى شي مشكل، غادي نخص واحد الحلقه على قبل كندا والمحتجبات من ناحيه الخدمه الى اخره. داكوغ دونك بالنسبه لتوسكي حجاب في لا فونكسيون بوبليك غيحطوا واحد القانون غيمنعوا فيه لي سين ريليجيو دون ليسباس بوبليك. اوكي دونك شكرا على المتابعه، وهذو كانوا اجوبه خفيفه على الاسئله ديالكم. بغيت نبقى معكم ولكن دابا هما خصهم يسدوا. اوكي دونك شكرا على المشاركه، والى حلقه قادمه ان شاء الله. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.